جينا طالبين ضيف الله. ولا تسيلك. جينا طالبين ضيف الله. هاي اش كديروا انتم باب الداري؟ يلا جمعوا خلوكم يا الحوتانات المزابين. يلا راه اليوم الجمعة الحاج. وين النية؟ دير النية وجود على المجاديب. بغيت بويا رحال يوقف معاك الحال. غادي نعمل العمية. يلا مع راسك. سير هزوا يديكم. سير يا اللي عليا تعدى. بغيت دعوة بويا رحال تخرج فيه اليوم قبل ما الغدا. ومشي شرب شي صداد المفروض. يا لطيف يا لطيف شحال الزغاب. شد البارح عاملين الحسوه اللي ما يطحنا الزغاب في الحريره. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. والله لا عيب الحاج. او هذا من يخرج عاود. والله لا عيب الحاج. وبغيتي تقطع الدرب لك بوحدك حشومه كاع. لا الله عليك. يا ولاد الحرام يا رجال خداره الله يقطعكم. مسكينه مسكينه لا حول ولا قوه. الله يرضى العاقبه بخير. كان عارفها مسكينه وسطيه ولكن زويونه. يلا الحمام. كتشرب اتاي سخون وما كيحرقكش. ياك ما انت من بويا رحال وكيجيك الحال. لا انا جدي هو الشيخ الهادي وفوت عليك بالريد. بحال من الخلق ديال الكرزي. شحال كتشرب من الكيسان؟ واش ما كيضركش المصران؟ الشارف الهارف العكوز التالف. شكون هاد السفيل اللي ساير تعاير فيه شكون؟ الزكرومي الحراز وهو واقف بالدرب بعكاز ما يدوز الناس من حدا دارو ما يقرب حد لجوارو. ايوا يمكن شرا الدرب سكانو ولا صباح المكان مكانو. والله العظيم وزرات على شي مجاديب ولكن عجبوني فيه. ديك الساعه دعاو فيه قال لي لهم من هنا الغدوه توصلك الدعوه. شكون اللي دعا فيه؟ مجاديب. مجاديب معلم فين سرحتي؟ فاش كتخمم؟ انا اللي كنعرف على المجاديب يا اما الدعوه تخرج فيه ولا في شي واحد عزيز عليه. سيدي راه قال لك دعوة المظلومين تستجاب ولو بعد حين. هي تخرج فيه وفي تريكتو وفي مراتو. معلوم. انا بيني وبينكم خايفه على الياقوت وما عندش الحراز عز منها في الدنيا. ياقوت المجاديب دعاو على الزكرومي والياقوت مالها؟ حتى جدي الله يرحمه دعا في سيدي عبد الرحمن المجدوب ولكن خوال الدعوه ما صابتوش. صابتني انا وتزوجت عبود. وحفظنا الله ما ولدوش. كون راه ضاضت الفتنه ولا الدنيا تفنى. سيدي فرقوا لي الصينيه راكم جرجرتوها ليا. عبد السلام نزيدها كاس. وانا كاع ما شربتو ما شربتوش. والله الا زوينه دابا عليه. السلام عليكم يا حجة. عليكم السلام. قاعد ليه؟ جيناك اسيدي في صفة رسمية باش نعلموك بحال جميع الحريفية باللي واحد القافلة ديال التجار داز من هنا من حدا المدينة فيهم جدام. هادشي اللي تقال لينا ولهذا الله يرضي عليك رد البال فهمتي ونقي المحال وطهر العدة باش تا واحد ما يتعادى. سعيد ولا ملي يبان لك شي واحد مسكين وغريب علم به في الحين الله يرضي عليك. يا سيدي راه الوقايه خير من العلاج. سلام. اللي مهم هو ان المجاديب مشاو بحالهم وداو معاهم بلاهم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله هادشي اللي بغينا. ما كان معلم هذا بلا بسطر. سعيد ياك من راجل تقاس. سعيد ياك لاباس؟ لاباس لاباس المخدم. لا مين؟ يلا في حالك مع من داويين. زيد اسيدي. شوف سعيد نقول لك انت تعلم الاحترام ولا بغيتي تولي حجاج؟ مقدم ولا من اجي
عادي بالله باش تراجع. زدتي فيها المعلم، والله الا زدتي فيها. طلقتي المقدم ولا مين؟ اسمح لي المامون، تفكرت شي عامات كنت فيها الزطاط. الزطاط؟ شنو هي الزطاط؟ خو الغياض؟ لا تصنت، الزطاط هي ملي كنزطوا القافله من القطاطعيه، مره كنا كنزطوهم بالدرعين ومره بالحيله ومره باللسان. واش جاب الزطاط؟ الكلام لامين والمقدم على المجادين. انا نشرح لك. كنا كنديروا حيله، ملي كنبغيو نزطوا شي قافله من القطاطعيه كنوصلوا شي بلاصه فيها القطاطعيه، كنشدوا تجار نطليوهم بالساق وكنرشوهم بالطحال، كيسحابونا مرض بالجدام. ديك الساعه كيشوفونا وكيهربوا، وهذا ما طرا المقدم ولا مين. والله الا حيله ديال الشياطين. قول لي يا المعلم، علاش ما نجربوهاش في الحاج؟ توحشتك راني توحشتك يا النجمة مضوية ليل وجودي لله عودي راني كان بغيك وعارح قليب عليك عودي وجودي وراني توحشتك. ما كتوصل الجمعة حتى كندرف الدمع من شوقي الشديد لكتاف الساعد. عسى اليوم يفرحنا بقدوم. شفتو تعطل داك الفن مول اللبن. توحشتك يا بسم الله. السلام عليكم. والله ما كاين لا سلام ولا كلام. ما حشمتيش اللبن المره الفايته غير الحناه. الله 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 المهم. الله غير سمحي لي، راه كاع الناس قالوا عليا انا لما تبقي على خاطرك هاد الجمعه خدي البن بالمجان وحتى تذوقي. بسم الله. انا لا بسم الله. ديري النية وقري البريد. تبعي المكتوب بالتحديد والباقي للمعلم السعيد. وكيف حوال السعيد؟ لبس عليه لبس عليه. ايوه هاي شكون هو هذا الرسطاوي؟ هذا هرقول اللي ما جيني هاجم ليه وزاطمني في داري. الحاج هذا مول اللبن دخلته نجبد له الودن على ما دار فينا الجمعه اللي فاتت. بالحق صبر راجل مزيان وعطانا اللبن بالمجان. وشكون هذا الملايب به اللي انت الياقوت كتسولي عليه؟ الجيران اللي ولدات البقره اللي حلبوا ذاك المره مسكين فرقوه على امه وتفقصات وتوحشاتو. تا هو مسكين دموع على خدو هو هذا وصابر هذا تاع المعاهده وبالغ امنيته لقى حبيبته موينته. الله يخلفها المهمه حتى الجمعه القادمه. شفتك الحاج بخير لاباس، ما عندك لا حرق ولا تهراس، واخا داير الذنوب ودعا فيك المجدوب. داكشي مطلع حرام باش عرف باللي ما كاين لا دعوه لا مجدوب، ما كاين لا سبوب ولا تشهير، ما كاين في الكذوب في الكذوب في الكذوب دوب. هاي وحاد قاد الصباح. كاين شي شبانيه ديال الحريره؟ واش كاين شي حريره اكثر من هذه؟ راني كنتسنى في الدوريه الصحيه باش يجيو يراقبوا المطعم والطعام وعبد السلام، وديك الساعه الا كانت الامور على ما يرام عاد يرخصوا ليا النقاء والنزاهه والنظافه والظرافه.
وهادو راه كلهم فيك مجموعين بلا عبار. واخا ساكن عندك الفار ومطول الضفار وكتغش في العبار وديما مع الناس في الشجار. ايوا سيدي سير جمع هادشي كله ديروا اغنيه، راه ما كاينش شي فرق ديك انت اللي جالس لي. الله يقالك كتحقر عليا وكتطردني، دابا تعرفني. واش نقولها الخوت ناس غواها الحرام، اللي بغى يشوف الموت ياكل عند عبد السلام. يشوف الفار والبرغوت، هذه زريبه ماشي مطعم، هذه زريبه ماشي مطعم، هذه زريبه ماشي اي. الله ينعل. فين هذا عبد السلام؟ مالو خاوي المطعم مالو؟ راه بعدا دار بالكلام وصبح خدام. ما عندك ما تسالو مسيق المحل ومجير واخا ماشي جير تلهيه ومبخر اي ما عندك ما تسالو. غاسل المعن وكارث القانون. السيد خدام بالقانون. ولا هذا الحساب هذا نعطيوه 8 ديال النقاط على المحل. انت مالك المقدم ديما مقدم. 8 بزاف. قول شويه قول. عطيوه 7 سيدي. يلا 7 مزيان. المغرفه مشيت عند الخراط باش نصاوب بحالها. احنا راه جينا وشفنا المحل وعجبنا. خايتي لنا غير انت زيد لهنا. واخا جلس حدايا هنا. واخا لا ركابيك. قدم المقدم. حيطي يلا ايوا حيطي. ها هي حل فمك انا يدي مد يديك قلب لا تفرح مقطع تفرح مزيان سيدي. ومن انا الدربله من انا الدربله غير غادي نسالي الشقه ونتنقى نعمس صافي. نقاو. اسمع عبد السلام من بعد المطعم كاين الطعام كاين ولا ما كاين؟ ايوا نوصل جبنا ندوقوا باش نشوفوا الطعام عندك واش نقي ولا لا. نعم سيدي راه ما طيبت والو حتى نتسنى الدوريه الصحيه ترخصها ليا وديك الساعه نصاوب لكم شي طنجيه. ايوا اسمع سيدي في هذه الحاله هذه ما غادي نختموا ليك ما غادي نصادقوا حتى ندوقوا سمعتي. يلا ها لمين نمشيو حتى العشيه ونرجعوا. وجد الطنجيه سمعتيني الطنجيه دير حسابنا. يلا سيدي ايوا نلقى جميع واخا يلا لمين يلا في العشيه. العشيه سمعوه اليوم ان شاء الله غادي توصل شي سلعه جديده. ما نبغيكمش تنساو ولا ترخاو عليها. هاد النهار عندي المسيد وخاصني نعرض صورة الإخلاص كاملة بالتحديد. بودليان أنا باغي نكون شي حاجة في المستقبل. أنا الحاج المقدم قال لي نمشي لعند الحربية ونتدرب في الحامية.